دكتور امين. دكتور امين، ايه رايك في طقطقه الرقبه؟ بص، هو التقطيع عامة مش حاجة كويسة لو انت بتعملها عشان نفكر ان هي هتعالج لك مشكلة، لان مش كل الحالات بيبقى عندها مشكلة زي ريستريكشن او بلوك. تمام. حالات الريستريكشن بس هي اللي بتحتاج اكشلي المانيبيوليشن او الطقطقة، بس برضو ما بيكونش غرضك منها الطقطقة، انت غرضك منها ان انت تفك الحاجة بسرعة فيلوسيتي عالي عشان يحصل يعني موفمنت او حركة على مستوى الفرتبري فيفك الريستريكشن او اللي هو الشد اللي في العظم ده او الحتة المقفولة دي. بس انما في العادي يستحسن ان انت عشان لو عندك وجع في رقبتك ما تقطعش رقبتك وتقويها وتعمل استرتشات، عشان دي مشاكل زي انستابيليتي او عدم ثبات في الفقرات محتاج تعالجها بتقويه عضلات رقبتك اللي مستهلكه على مدار اليوم. بس كده.